Coordonnance réduite. Voilà, il a l'origine. Voilà, il a l'origine sur. Voilà, il a l'origine sur le kibrit. Et c'est de moins. D'accord. غادي نحددوا les coordonnées ديال الكبريت. وكذلك غادي نحددوا les coordonnées réduites ديال الزنك Z1 2 plus. Voilà, قبل ما نحددوا les coordonnées ضروري خاصكم تعرفوا les nombres de motifs pour chaque lésion. Le nombre de motifs ديال الكبريت شحال تلاقينا كيساوي 4. سيتادير غادي يكونوا عندنا 4 ديال les coordonnées réduites. كذلك لو نومبر دو موتيف ديال ايون زد اون دو بلس لقينا كيساوي 4 سيتادير غادي يكون عندنا 4 ديال لي كوردوني غودويت مزيان سي تري بيان. دابا غادي نمشيو للزنك. الزنك عندنا قلنا 4 دونك هذا هو لا بروميير لا دوزيام لا تروازيام اي كاتريام. فوالا مزيان. بالنسبه لي زوطخ راه نفس الشيء دونك عندنا 4 سي تري بيان. دونك هذا كاين في لوريجين فيت اتونسيون هذا الايون راه كاين عندنا في لوريجين c'est-à-dire 0 par x, 0 par y, 0 par z. C'est très bien. D'abord, غادي نمشيو لهاد الايون ديال الكبريت. الا عملت ليه الاسقاط على x غادي نتلقى 1 دومي. الا عملت ليه الاسقاط على y 1 دومي. 1 دومي par x, 1 دومي par y, 0 sur z. مزيان. دابا غادي نمشيو لهاد الايون. الا عملت ليه الاسقاط على لاكس x غادي نتلقى 1 دومي. الا عملت ليه الاسقاط على لاكس z غادي نتلقى 1 دومي 0 par y. Voilà, 1 demi, 0, 1 demi. Voilà, la dernière coordonnance. Voilà, il a fait la coordonnance, faites attention. Il a mis la projection, voilà, il a mis la projection sur l'axe Y, radin 1 demi. La projection sur l'axe X, radin 1 demi. La projection sur l'axe X, radin 0. 0 par X, 1 demi par Y. 1 demi par Y. C'est très bien. D'abord, غادي نمشيو للزنك. فوالا إلا مشينا للزنك غادي يبان لينا هنايا يعني أفضل من هاد لو شيما. مزيان. فوالا دونك فيت أتونسيون هنايا هاد لاكس 1 دومي شحال غادي يساوي هنايا 1 على 4. مزيان 1 على 4 دونك كنقسمو هاد الثلث 1 على 4. هنا شحال غادي يجينا 3 على 4. فوالا كذلك هنايا 1 دومي. هنايا غادي يجينا 1 على 4. فوالا وهنا غادي يجينا 3 على 4. سي تري بيان. فوالا الا خدينا لا بروميير الكاتيون الا خدينا هاد لو سيت ديال الزنك داكوغ غادي نعملو ليه لا بروجيكسيون على لاكس اكس غادي نتلاقى 1 على 4. وإلا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس y غادي نتلاقى 1 sur 4. وإلا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس زد راه نتلاقى هاد لا فالور اللي هي 3 على 4. الوغ 1 على 4 x 1 على 4 y 3 على 4 sur z. فوالا دابا غادي نمشيو لهاد الكاتيون. مزيان دونك الا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس x غادي نتلاقى 3 على 4. فوالا الا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس y غادي نتلاقى 1 على 4. وإلا عملنا ليه لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي نتلاقى 1 على 4. فوالا دابا غادي نمشيو لا تروازيام. غادي بيان الا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس اكس 1 على 4. فوالا الا عملنا ليه لا بروجيكسيون على لاكس y 3 على 4. وإلا عملت ليه لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي نتلاقى 1 على 4. فوالا لا ديرنيير. Voilà, regardez bien, il a mis la projection à l'axe X, غادي نتلاقى 3 على 4. Il a mis la projection à l'axe Y, كذلك غادي نتلاقى 3 على 4. Voilà, ou la projection sur Z راه هو نفسه 3 على 4. Voilà. Donc هذا ملي كنعملو يعني لوريجين سور يعني سور هذا الايون اللي هو اس دو موان. مي الا عملنا لوريجين سور زد ان دو بلس فيت اتونسيون في هذا لوكا. مزيان فوالا دونك فيت اتونسيون. فوالا اكس هنايا 1 دومي داكوغ. Voilà, et là on a l'origine
l'origine sur Zn du plus. Faites attention, d'abord غادي نعملو l'origine sur Zn du plus. يعني المعلم غادي يكون عندنا، يعني الاصل ديال المعلم دابا غادي نتخصصوا المعلم فاش لوريجين ديالو غادي يكون في زد ان دو بلس. مزيان، يعني في هذا الكاتيون زد ان دو بلس غادي نحددوا لي كوردوني غودويت ديال زد ان دو بلس، وكذلك غادي نحددوا لي كوردوني غودويت ديال الزنك. فوالا بالنسبه لي كوردوني ديال زد ان دو بلس اللي كنعملوا لوريجين راه كنتلاقاو نفس لي فالور ديال الكبريت. مزيان، دونك غادي نتلاقاو 0 0 0. فوالا 1 demi par x 1 demi par y 0 par z 1 demi par x 0 y 1 demi sur l'axe z. Voilà 0 x 1 demi sur y 1 demi sur z. Voilà ملي كنعملو لا بروجيكسيون على ملي كنعملو لوريجين سور زد ان دو بلس. دابا غادي نمشيو كيفاش نحددو هاد لي فالور. هنايا فيت اتونسيون ما كنتلاقاوش نفس لي فالور. داكوغ في هاد الحاله ديال زد ان دو بلس ملي شونجينا المعلم، داكوغ ملي شونجينا المعلم هاد لي سيت راه كيتغيروا. مزيان، هنا شحال غادي نتلاقى؟ فيت اتونسيون دابا غادي نحاول نشونجي هاد، يعني غادي نحاول نشونجي هاد لو بلان باش يعني باش نحدد لي كوردوني غودويت ملي كنعمل لوريجين سور زد ان دو بلس. مزيان، ملي كنعمل لوريجين سور زد ان دو بلس يعني لي كوردوني غودويت ديال ايون اس دو موا راه ما كنتلاقاش نفس لي فالور. فيت اتونسيون هاد لي فالور خاص بلوريجين سور الكبريت اس دو موا. مزيان، فوالا من هنايا شحال غادي نتلاقى؟ فوالا غادي نتلاقى 1 على 4. فوالا فقط كنقلب غير الترتيب. مزيان، هنا كنقلب فقط غير الترتيب 3 على 4. هنايا غادي نتلاقى 3 على 4، وهنايا غادي نعمل هنايا 1 على 4. فوالا مزيان، ملي كنعمل لوريجين كيف قلت لكم ملي كنعمل لوريجين سور زد ان دو بلس راه فقط تنغير لي فالور وكنخدم بنفس لا بروجيكسيون. مزيان، دونك هذه هي لا تكنيك. دابا غادي نحددو لي كوردوني غودويت. فوالا الا عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس اكس غادي نتلاقاو 1 على 4. عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس اي غادي نتلاقاو 1 على 4، وكذلك الا عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس زد راه هي 1 على 4. فوالا لا دوزيام دونك الا عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس اكس 3 على 4، لا بروجيكسيون على لاكس اي 1 على 4، لا بروجيكسيون على لاكس زد راه هو 3 على 4. دونك 3 على 4 1 على 4 3 على 4. فوالا دونك لا تخوازيام وغادي بيان. دونك هاد الكاتيون غادي نعمل ليه لا بروجيكسيون 1 على 4 اكس. فوالا لا بروجيكسيون سور y 3 على 4 ولا بروجيكسيون سور z راه هو 3 على 4. فوالا فوالا لا ديرنيير الا عملت لي لا بروجيكسيون دونك روغاردي بيان الا عملت لها لا بروجيكسيون سور x 3 على 4. Voilà la projection sur y 3 على 4 ولا projection sur z راه هو 1 على 4. فوالا هكذا تنكون انتهيت من هذا ليكزومبل اكزامان. فوالا الا عندكم بليزيور ديال لي كيسيون ما تنساوش توضعوهم في لي كومونتير وبارطاجيو لو لين ديال الفيديو مع tous les étudiants باش ان شاء الله توما ينضموا للقناه وتكون واحد الاستفاده اكبر، وكذلك اللي مازال ما عمل الاشتراك يعمل الاشتراك باش يزيد يدعمنا اكثر. اي فوالا بون كوراج.